رسميه، حتى يعني يبعثوا بصوره للمواطن وافراد الشعب اللي ما يعرفوش احمد الفضالي، اللي هيعرفوه لاول مره ان هذا الرجل اللي ماسك الشبان المسلمين اللي فيها مخالفات ماليه. وحصل صراع طويل لفتره من 2000 بدايه 2006 لغايه 22/5/2010 لغايه صدور حكم المحكمه الاداريه العليا، مرورا ب 16 حكم قضائي. بعد هذا العزل صراع طويل. بدل ما احنا نتفرغ لعمل حزب السلام الديمقراطي، بدل ما حزب السلام الديمقراطي يقوم على قواعد، لان حزب السلام كان متميز منذ البدايه. الحزب الوحيد اللي انشئ ب 5016 توكيل، في عهد كان الحزب بيقام ب 50 توكيل. عشان كده قال لك الله اشمعنى الحزب ده اللي جاب العدد ده كله، والقواعد دي منين؟ وبالتالي قعدوا من 2001 واحنا بنحاول تاسيس الحزب لغايه 2005 لما لقوا الصوره هيبقى شكلها وحش. تاسيس الحزب مجرد ب 5000 وبالاختار. انا عايز اروح لنقطه اللاعبين الموجودين على الساحه الان، انا عايزك تقيمهم لي وتقيم لي ادوات قوتهم ايه. هبدا بالاخوان المسلمين. الاخوان المسلمين تنظيم موجود قبل الثوره وقبل الثوره والان وبعد الثوره. يعني حتى لما جم يقولوا، لما جت الناس تقول نعم ولا، قالوا دلوقتي لو قلنا نجري انتخابات والانتخابات تتعمل بسرعه، الاخوان المسلمين اللي هيستفيدوا بيها. بيتساءل الناس طب ليه الاخوان المسلمين؟ قال لك عشان الاخوان المسلمين دول جاهزين دلوقتي وهيخشوا على طول. انا رديت برد يعني انا بعتبره موضوعي، والناس فعلا كانت مقتنعه بيه في حوار سياسي كبير، ان الاخوان المسلمين جاهزين في كل لحظه، لان الاخوان المسلمين بيعملوا بمنهجيه معينه وبيعملوا بشكل تحت شعارات دينيه، تحت شعار عقيده. انا لا اعتقد ان احد في مصر يتحلل منه او حد يخفف من قوته. وبالتالي هم على عكس اللي رافع شعار سياسي. نعم. اللي رافع شعار سياسي وبيعمل في السياسه وبس،